Salam alaikum. Le but de cette séance, c'est de faire représenter graphiquement les données dans une feuille de calcul en utilisant Microsoft Excel. On va commencer par l'exercice représenter graphiquement les données climatiques de la station de Marrakech. هذا التمرين راه سبق لكم درتوه في الاجتماعيات مرصد مكناس ومرصد مراكش، درتوهم بجوج وطلبوا منكم باش ديروا في ورق مليمتري التمثيل المبياني للتساقطات وللحرارة. إذا بالنسبة لهذا التمرين غادي نحاولوا الآن كيف ما سبق لكم درتوه في ورق مليمتري، غادي نحاولوا نستعملوه بتقنيات ديال مايكروسوفت اكسل ونشوفوا الفرق بيناتهم. إذا من بعد ما كنديروا رسموا الجدول ديالنا، كنكتبوا المعطيات ديالو، عندنا إمكانية أن نستعملوا الجدول بالفرنسية ولا بالعربية. إذا لا بغينا نبدلو مايكروسوفت اكسل كنديروا ميزون باج. إذا كيكون عندنا اكوي انسيرسيون، كاين عندنا ميزون باج راه كاينه في دو دغوات اغوش. إلا بغينا نبدلو من اليمين لليسار في حالة إلا بغينا نستعملو العربية بحال هنايا. إذا ممكن نديرو الجدول بحال كيعطيونا لنا في المقرر ديال الاجتماعيات بالعربية، وممكن نديروه بالفرنسية اللي بغينا. صافي التمثيل المبياني نستعملوهم بجوج. إذا ندوزو الآن بحال كيف عندنا التمثيل المبياني. إذا أول حاجة كنسيليكسيوني لو تابلو ديالي بخومييغ شوز، ثم كنمشيو لانسيرسيون غرافيك، كنمشيو لو بوطون هنايا افيشي تو لي غرافيك، وإلا كان عندنا اوفيس الاخر كنديرو تو افيشي تو لي غرافيك. صافي كاين عندنا لونغلي غرافيك ريكوموندي وكاين عندنا تو لي غرافيك، هي لاش غادي نمشيو. ثم كنختاروا غرافيك كومبيني. علاش؟ لان هنا عندنا جوج ديال التمثيل المبياني، عندنا بريسيبيتاسيون تساقطات وعندنا لا طومبيراتور اللي عندنا الحراره. اذا حنا كنعرفوا بان التساقطات كنديروا التمثيل المبياني سو فورم هيستوغرام، بالنسبه لي بريسيبيتاسيون اون في ليستوغرام بالاعمده، وبالنسبه لا طومبيراتور اون في لي كورب. اذا غنختاروا تو لي غرافيك، غنديروا غرافيك كومبيني. اذا هنا ها هو كيخرج لينا بالنسبه للمعطيات عندنا بريسيبيتاسيون طلعتنا هنا بريسيبيتاسيون، عندنا طومبيراتور طلعتنا هنا طومبيراتور، واضح. وكنختاروا في الجانب هنا غرافيك الخاص بكل واحد. اذا بريسيبيتاسيون غنختاروا له ليستوغرام، لان دائما التساقطات كنديروا التمثيل بالاعمده. وبالنسبه للا طومبيراتور الحراره كنختاروا لي كورب، صافي. ثم من بعد غنديروا اوكي، سي بون. اذا التمثيل المبياني ديالي ها هو خرج ليا بالاعتماد على، اذا التساقطات راه تمثلوا ليا بريسيبيتاسيون تمثلوا ليا بالاعمده، الى طومبيراتور ها هو تمثل ليا بلا كورب. صافي ممكننا نغيروا لو تيتر هنا ونكتبوا المعطيات اللي عندنا. données climatiques par exemple de la station de Marrakech. Données climatiques de la station de Marrakech. C'est bon. إذا ها هو عندنا في الأسفل عندنا لي موا، عندنا لي بريسيبيتاسيون اي لا طومبيراتور. إذا نفس الشيء بالنسبة ل إلا بغينا نديرو بالعربية. إذا كنكونوا قالبين مايكروسوفت اكسل، إذا ميزون باج في دو دغوات اغوش، ويولي عندي لي كولون ا بي سي دي دو دغوات اغوش، ومن هنا كندير تمثيل كنرسم الجدول ديالي بالمعطيات كيف عاطينو ليا. اذا من بعد ما كنرسم الجدول ديالي ونكتب المعطيات، جو سيليكسيون لو تابلو، كنحدد المعطيات اللي كاين عندي في لو تابلو. من بعد جو في انسيرسيون تو لي غرافيك
insertion, afficher tous les graphiques, le bouton là, c'est bon. Et dans tout le monde tous les graphiques, l'onglet tous les graphiques, qui a des graphiques recommandés, qui a des graphiques, tous les graphiques. Tout le monde graphique combiné, graphique combiné. Quand cliquer عليها ثم كنختار إذا التساقطات كيف كنعرفوا كنختاروا ليه هيستوغرام أعمدة ثم بالنسبة للحرارة كنختاروا ليه كورب سي بون ثم من بعد كندير اوكي نفس الشيء كيخرج ليا الجدول ديالي ونكتبوا المعطيات اللي عندي الجدول إذا نغير المعطيات هنا نكتبوا بالعربية مرصد مراكش صافي. اذا هنا وحنا عرفنا دابا كيفاش نديرو التمثيل المبياني سواء كان عندي جدول بالعربيه ولا بالفرنسيه ونتيليزون مايكروسوفت اكسل. Après avoir représenté graphiquement les données climatiques de station de Marrakech, on va passer à un autre exemple, un autre exercice d'application. هاد المرة غادي نشوفو تمرين خاص بالفيزياء اللي هو شدة التيار المتناوب الجيبي. إذا ناخدو المثال اللي عندنا نيت في الكتاب المدرسي. نقيس بواسطة أمبير شدة التيار المار عبر دارة كهربائية مكونة من مولد لتوتر ذي تردد منخفض. إذا عندنا الدارة الكهربائية على هذا الشكل واضح وعندنا مصباح عندنا أمبير متر. إذا بين أو يبين الجدول قيم شدة التيار عند لحظات مختلفة. إذا pour des instants t on détermine l'intensité du courant I. إذا بالنسبة لقيم مختلفة من الزمن t نحدد شدة التيار بالنسبة لكل لحظة. إذا هما حصلنا على المعطيات وبغينا نشوفوا. إذا السؤال اللي عاطينا الأول اللي هو مثل تغيرات شدة التيار بدلالة الزمن. إذا هنا بغينا نشوفوا تمثيل مبياني لمعطى Y بدلالة X. دائما باش نتعلموا كيفاش نديروا التمثيل المبياني ديال شي حاجة بدلالة حاجة أخرى. Y en fonction de X. من بعد هل هذا التيار مستمر أو متناوب غادي يبان لنا من خلال التمثيل المبياني. إذا نمروا للتمثيل. إذا جو ريبريزونت لو طابلو ديالي غادي نمثل الطابلو الجدول اللي عاطينا. إذا الجدول عطاوه لنا بالعربية ستادير نقلبوا ليكسيل ميزون باج في دو دغوات اغوش غيولي عندي لي كولون ا بي سي دي من اليمين ونعطي التمثيل ونعطي المعطيات ديالي. من بعد ما كندير التمثيل او المعطيات ديالي في التمثيل على شكل جدول شنو اللي بغينا حنا نديرو التمثيل ديالو؟ بغينا نديرو الشدة بدلالة الزمن. هذا هو Y بدلالة X واضح. إذا الشدة بدلالة الزمن. إذا داك اللي بغيت نمثل هو اللي غنسيليكسيوني بوحدو. إذا غنسيليكسيوني premièrement je sélectionne l'intensité I شدة التيار I هي الأولى كنحددها. من بعد نفس الشيء insertion graphique. إذا تو لي غرافيك حنا بغينا نديرو التمثيل المبياني على شكل كورب سو فورم منحنى. إذا كورب إذا كنختارو أوكي مزيان. إذا ها هو عطانا التمثيل المبياني ولكن هل هو بدلالة الزمن؟ لا. عاد الآن خص يكون عندي هنا المعطيات ديال الزمن. إذا باش نضيف المعطيات ديال الزمن جو سيليكسيون لي دوني جو كليك سور سيليكسيوني لي دوني pour modifier l'étiquette de l'axe horizontal باش نغير معطيات ديال l'axe ديال المعلم الأفقي. إذا modifier ها هو عندي هنايا premièrement l'entrée de légende série ها هو الشدة I ولكن هنا مازال ما عنديش المعطيات. إذا جو موديفي وغادي نسيليكسيوني ليه الزمان T واضح. من بعد جو في اوكي صافي ولا عندي دابا الشدة بدلالة الزمن. ها المعطيات ديال الزمن المعطيات ديال الشدة جو في
اوكي، هذه العمليه دائما نعود نطبقها بالنسبه الى كان عندي معطى بدلاله معطى y اون فونكسيون دو x. صافي. اذا اوكي مزيان. اذا عندي الشده بدلاله معطيات الزمن، والسؤال اللي عاطيني هل هذا التيار متناوب جيبي ام لا او مستمر. كنلاحظوا بان من خلال التمثيل المبياني انه متناوب، يعني يتغير جيبيا، يعني كيكون اعلى قيمه الى اسفل قيمه، زائد 30 الى ناقص 30، بمعنى انه يتغير، فهو تيار متناوب. وجاوبنا على الاسئله بجوج. اذا نتمنى نكونوا عارفين نديروا التمثيل المبياني الان. الى لاحظنا التمثيل المبياني ريبريزونطاسيون غرافيك اون اوتيليزون مايكروسوفت اكسل ما كتاخذش لينا وقت اللي هو كبير. وهنا راه تعلمنا كيفاش نديروا التمثيل المبياني ديال جدول اللي فيه جوج ديال التمثيل المبياني، بحال بالنسبه للمرصد مراكش شفنا لا بريسيبيتاسيون التساقطات وشفنا لا طومبيراتور. وبالنسبه للتمرين الثاني شفنا مثلا معطى y اون فونكسيون دو x، معطى اللي هو شده التيار بدلاله الزمن. يلا نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، ولا كان شي اشكال يمكن لكم تخليوه في لي كومونتير ولا تواصلوا معايا. يلا الله يوفق.